سلط الليل على سيدة المدائن الجنوبية، سكنت أصواتها والحركات، تغلغل السواد في كل ناحية من أنحائها، ولم تبقى إلا أنوار متسللة من بيوتها العتيقة. لا تستعجل في السؤال، سرعان ما ينبلج الصبح ويتضح المشهد. هنا الضالع، هنا البساطة والوداعة، وقلوب لم تمل الحياة. على تضاريس مهيبة ومتناسقة تمد مدينة الشهداء جمالاتها، جحاف والمعفار وحرير والضبيات والند والشاعر، جبال عملاقة تحتضنها منذ مئات العقود، جبال ترسم بقممها ومدرجاتها وتعرجاتها واللسانات لوحة بديعة تبعث على الجلال والجمال في آن. وما بين المرتفعات الكبريات والصغريات أودية أكثر من أن تحصيها العجال وأوسع من أن يحصرها الوصف. في هذه المنخفضات تتدفق مياه السماء كل موسم ضالعي، تروي ظمأ الأرض العطش وتفرش السهول بقطع الزبرجد. ذرة ودخن وبن وشعير هي قوت أيام الضالعيين ومادة تجارتهم. وعلى أرائك متمايزة يستريح الصبير معتزا باستغنائه، بوروده الصفراء والأرجوانية وأشواكه المشرئبة يزين الأرجاء ويفخر على نظائره. لم يتخلى حارسو البوابة عن إرثهم، ضنك المعيشة وعشقهم القديم يمنعهم من ذلك. بأدواتهم البدائية يحرثون أرضا ما برحت لهم، يبذرونها بحبيبات لجينهم ويترقبون جناها بأبصار لا تعرف صفة الحسير. ومع حلول موسم الحصاد يشترك الجميع في قطف الثمار اليانعة، كبار يحزمون السنابل بعزيمتهم، صغار يتسابقون على التلهي بالفتات، إبل تقتات على آخر عطاءات السهول، وطيور ترقب المشهد من العلياء. وفي المزارع المتواضعة المحيطة بالبيوت الحجرية لا يبدو الحال مختلفا. بالعناية القروية الأصيلة يحوط أبناء الضالع مواشيهم ودواجنهم، من لحومها يأكلون وأصوافها يلبسون، ولأصواتها والتفاتاتها الغناء يطربون، طرب ليس سادة الأسواق بعيدين منه. وسط بضائعهم الزراعية ومصنوعاتهم الحرفية يتربعون بانتظار الرزق، حناجرهم تكاد لا تهدأ، وعيونهم دائمة الأمل ولو في ساعات الجدب. وليست سيدة المدائن خالية من الآثار. في عدد من قراها ومديرياتها تنتصب مقامات وصروح ومعالم. محجات هي علامة العراقة ودليل الأصالة وموطن الجمال الضارب في التاريخ. كل ذلك في كفة، وأعراس الضالع في كفة أخرى. موسيقاها ورقصاتها ومراسيمها تختزل رواية الأجداد وتنطق بلسان الجدات. على هذه المرتفعات يزف الضالعيون أبناءهم إلى بناتهم، بعضهم يتبارون في اصطياد أهداف لم تبارح ناصية الجلاميد، آخرون يتسابقون لإظهار أبرع ما لديهم من مهارات الرقص التراثي الأصيل، وطبالون وزامرون يؤلفون بألحانهم سيمفونية التقاليد القروية.